انتم منين جايين؟ من البصرة ورايحين كربلاء. وين ما توصلنا نعم الله عليك. الأمير كان إنسان طيب، كان إنسان زين. من يجلجل الليل يشيل كيس الطحين على ظهره ويفتر بالشوارع والدرابين يدور على اليتام. أنا حسيت هاي الطفلة لعنة علي، وردت بس أتخلص منها. دكتور، أنت ايش تنصح؟ نصف العلاج أن تخلي المريض يؤمن أنه ممكن أن يتشافى. شوف هاي العالم، هاي الناس هسه كل واحد عنده حاجة، اللي بيهم مريض، بس بنفس الوقت هو مؤمن أنه إذا مشى على هذا الطريق أنه هو راح يحصل حاجته. هسه خلينا نتعاون، مر عليك وعلي. محمد والله كذاب، سوى نفسه مريضه. الأخ البطل قال لي الأخ الأمير أنا أروح أجيب لهم مي. الأمير رفض بالبداية لأن يخاف على أخوه. الأمير ظل وحده، سموه عليه وقتلوه، حرقوا الخيام وأسروا النسوان والأطفال. انت شو اسمك؟ مريم. مريم.